بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي يا عظيم أستغفر الله وأتوب إليه. يا حكيم يا قديم أستغفر الله وأتوب إليه. يا عزيز يا جبار أستغفر الله وأتوب إليه. سبحان الله الفرد الصمد، سبحان الله الفرد الصمد. يا مفيد يا مدبر أستغفر الله وأتوب إليه. يا معيد يا مبيد أستغفر الله وأتوب إليه. سبحان الله الفرد الصمد، سبحان الله الفرد الصمد. يا جليل يا جميل أستغفر الله وأتوب إليه. يا نبيل يا دليل أستغفر الله وأتوب إليه. يا قاضي يا عادل أستغفر الله وأتوب إليه. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أصلح لي شاني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع، فإنك ذو الفضل العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. لا ضيعة على ما حفظه الله، فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب، بحق محمد وآل محمد. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. يا علي يا عظيم أستغفر الله وأتوب إليه. يا حكيم يا قديم أستغفر الله وأتوب إليه. يا عزيز يا جبار أستغفر الله وأتوب إليه. سبحان الله الفرد الصمد، سبحان الله الفرد الصمد. يا مفيد يا مدبر أستغفر الله وأتوب إليه. يا معيد يا مبيد أستغفر الله وأتوب إليه. سبحان الله الفرد الصمد، سبحان الله الفرد الصمد. يا جليل يا جميل أستغفر الله وأتوب إليه. يا نبيل يا دليل أستغفر الله وأتوب إليه. يا قاضي يا عادل أستغفر الله وأتوب إليه. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أصلح لي شاني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع، فإنك ذو الفضل العظيم.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. لا ضيعت على ما حفظه الله فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. يا علي يا عظيم أستغفر الله وأتوب إليه. يا حكيم يا قديم أستغفر الله وأتوب إليه. يا عزيز يا جبار أستغفر الله وأتوب إليه. سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله الفرد الصمد. يا مفيد يا مدبر أستغفر الله وأتوب إليه. يا معيد يا مبيد أستغفر الله وأتوب إليه. سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله الفرد الصمد. يا جليل يا جميل أستغفر الله وأتوب إليه. يا نبيل يا دليل أستغفر الله وأتوب إليه. يا قاضي يا عادل أستغفر الله وأتوب إليه. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أصلح لي شاني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. لا ضيعت على ما حفظه الله
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. يا علي يا عظيم أستغفر الله وأتوب إليه. يا حكيم يا قديم أستغفر الله وأتوب إليه. يا عزيز يا جبار أستغفر الله وأتوب إليه. سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله الفرد الصمد. يا مفيد يا مدبر أستغفر الله وأتوب إليه. يا معيد يا مبيد أستغفر الله وأتوب إليه. سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله الفرد الصمد. يا جليل يا جميل أستغفر الله وأتوب إليه. يا نبيل يا دليل أستغفر الله وأتوب إليه. يا قاضي يا عادل أستغفر الله وأتوب إليه. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أصلح لي شاني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. لا ضيعة على ما حفظه الله. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة.